لهم التحيه يعني هم ناس كريمين واهل كرم. نعم، فتحيه لاهلنا جبلاب، والتحيه ملزمين بالتحيات كثيره، والتحيه لاخونا الشاعر نمير الهليب وسعيد حمدين ويوسف والدربنا. انا قبيله كان دار هديكم قصيده جقله ليوسف، لكن طالما انت طرحتي من الموضوع بالشجاعه، انا قلت قبيله اولاد قريش في مكه عزه قبيله، وهسع نحن قاعدين في المتم الليله، يوم الكرن والعركل بتصحي الخيل من غير نلبس سردب للحمول ويشيلها، قدر ما الناس تفاخر وتنتسب لي جدودة من غير جدنا العباس رجال وجودة، بعد شد ودفر هج البلد لا حدود، كسى الكعبة المشرفة بالحراير السوداء. أبشر والله وأهلي الكانوا سادات ناس قريش في مكة، أهلي بهم التاريخ دوام بتحكى، أهلي اليوم صحي الخيل تندريح وشكة، أهلي شبكة لا الآخرة ما بتنفكى، وأهلي ولا جعل تاريخ عريق وتليد، أهلي الفوق مكانه في التريه بعيد، أهلي في المجالات كلمتهم بتفيد، أهلي بلاقوا ضيف زي صباح العيد، أهلي جدهم عم النبي العباس، أهلي ولا جعل عرمان عز الناس، أهلي في الحروب دواس ما بتنداس، أهلي كل ما جاء زمان بياخذوا الكاس، وأهلي فوق شواطئ النيل نزول ونسر، وأهلي الأغلى من كل زول عزيزا وحر، أهلي اللي ملقاه شان وقاس مر، أهلي مات يباس فوق ظهور الغر، وأهلي بيحضروا الضيف اللي بيجيه معابي، وأهلي بدفنوا المهر الغر التابر، أهلي كلهم زعم ملوك وكابر، أهلي فيهم الناب عب وناس وجابر، وأهلي ولا جعل خيرة البشر في الدنيا، أهلي اللي عنده للضيف مرادة وعينية، أهلي بعزو تابرة القفل من بنية، أهلي اللي الخصيم نار صغر مي بنية، وأهلي فيهم بجد ما عرفت حسابه، وأهلي المجدهم لا لا خربت نبابه، أهلي فيهم الولد التمح سمح ترحابه، أهلي للضيوف كل زول مفتح بابه، وأهلي فيهم جد المكرم المعروف، وأهلي فيهم والسعد الخلي غير خوف، أهلي كلهم بكرة وصحهم معروف، أهلي بيملوا عين الناس قدر ما أشوف، ونحن صغيرنا من قام داب وشايل همه، نحن ولدنا ما بيضحك ما بيدعمه، نحن كبرنا لواد بالضيوف بنلمه، نحن نخيط الجريح اللي بدفق دمه، نحن سلالة المكة المطرق سيفه، نحن سلالة والسعد اللي بيكرم ضيفه، نحن صغرنا يوم الموت بحرن وضيفه شراب الدم مثل عسل اللي حرن وشيفه، وغيره لا جعل كذب اللي بيقول عباسي، وغيره لا جعل وين الثقيل الراسي، أهل الحجة والعصا والحديث القاسي، ناس المك نمر أهلي بجدودي وناسي، وغيره لا جعل كذب اللي بيقول لك نارنا، وغيره لا جعل كذب اللي بيقول لك جارنا، أهل المهرة أهل السمتة والمهرة بتصحي الحارنا، هزوا دفروا فوق ست الحواج بالقارنا، وأهل اللي عندهم كرسي الملك والريسة، وأهل يقنعوا السمحات سهام ونفيسة، أهل كالجبال الصم قدر ما تقيس نار باق قلال يوم البظهر عيسى، وأهل الشملة اللي كله والعيد لامه، وأهل الشدر والفراع قبائل العامة، أهل توفى بالخير المساكين جامة، أهل بنجدوا العدو يوم تجيهم طامة، وقدر ما يمدح الشعر ويمجد ناس مو زي أهلنا في العزة غالي كساس، أهل كل ناس الدنيا هايبين باس جعلية برجل سوية فوق عباس، وقدر ما سمحت شاعر قال وشكر وغنى مدحن غير مديحنا أصله ما بيتمنى، ده لولا جعل بكرة وثبات ومحنة عز أولاد قريش على الرسول في الجنة، ومن غير الحراب والدكر المسموم يحرقوك نار من فوق الحطب مردوم، غيرنا شني هن العزة هم مفهوم، من الحرق البشر قبل الغيامة تقوم، ومن الحرق البشر قبل الغيامة تقوم. من الآخر كده.